السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده هنعمل مع بعض الترس بالعجوة اللي بنجيبه من الأفران، يعني بأسعار الواحد بيبيعه ب15 جنيه وكده. فاحنا هنعمله بطريقة سهلة ان شاء الله، وبمكونات موجودة معانا في البيت اغلبيتها. معانا نص كيلو دقيق، معانا معلقتين كبار لبن بودر، معانا كيس خميرة فورية، معانا معلقتين سكر، رشة ملح، ربع كوباية زيت. لو انت عايزة تضاعفي الكمية تضاعفي المقدار في كل الحاجات دي. هنعجنه كويس. معانا طبعا كوبايتين لبن دافيين كده. هنعجن كويس العجينة لحد ما تبقى ناعمة في ايدنا، ملمسها ناعم جدا. نقعد نعجن فيها كده، متاخدش اي وقت ولا اي مجهود منك. وتعمليه وبيطلع لك يعني نص كيلو ده هتشوفوا معانا طلع كمية كبيرة جدا. بدل ما نشتريه هنعمله في البيت بطريقة لولادنا الصبح هم نازلين مدارسهم وكده، هيعجبهم قوي. معانا كده رشة زيت بس عشان الوش يبقى ناعم، ونسيبها بقى تخمر نص ساعة ساعة على حسب ما الجو حر الجو برد. هتغطيها بكيس كده عشان يسرع التخمير. معانا العجوة، هنرش عليها معلقتين سمسم ومعلقة قرفة لو حابة، ده اختياري طبعا، ومكعبين زبدة كده عشان نطريها بيها بس مش اكتر. فهقعد اطري فيها عشان العجوة دي ناشفة شوية. هتقعدي تعجني فيها هتطرى معاكي وتبقى زي كده زي ما انتوا شايفينها، حلوة جدا. هنصبحها كده صوابع على قد كل ترس، يعني نحطه فيه بصبع صوابع واركنها، تغطيها بكيس نايلون على بال ما العجينة تخمر. يعني بنحضر حاجتنا عشان كله يبقى سهل معانا. العجينة خمرت اهي. هنلمها ونهبط التخمير اللي فيها، وناخد بالقطعة. عايزة تقطعي قطع قطع وتحطيها قدامك تمام. انا باخد بالقطعة و... وافرد على طول. هتفرديها طولي كده، ويعني شوية طولي اكتر من ان هي تبقى بالعرض عشان نحط فيها زي ما احنا هنشوف كده، من اسهل ما يكون. معلش اتلفت معايا، ده كنت بصور المقطع وافتكر ان انا بصور وهو ما صورش. اهو هنلف، هنحط العجوة، صباع العجوة جوه، ونقفلها حلوة اوي. اهم حاجة تقفليها عشان ما تفتحش منك. معانا المقص طبعا بتاع المطبخ، هنقص كده. هتبان واحدة والتانية مش باينة دي قوي. هنقصها بالطريقة دي. القطعة تبقى صغيرة، يعني على حسب ما انت عايزة حجم الترس قد ايه هتقطعيها. انا عاملاها صغيرة. نفرد برضو كده، تفرديها بالسمك ده يعني سمك خفيف عشان بنلفها على بعض ما تبقاش الطبقة تخينة. اهو حطينا صباع العجوة. القرفة على فكرة بتديها طعم جميل قوي يا بنات. يعني لو حطيتي، لو انت من محبين القرفة، مش محبينها يعني خلاص بقى، بس هي بتدي طعم يعني. حابة بدل القرفة تحطي فانيليا، برضو هتدي طعم على العجوة حلوة قوي. هنقفلها كده حلو اهو بالمقص. هنعملها من على الجناب كده، نقصها تبقى بالمنظر ده، ونعمل كل الكمية. وطبعا دهنين الصاج بتاعنا زيت خفيف قوي، ونرصها عشان تخمر. تقعد بقى نص ساعة على بال ما تخمر كده. ده التخمير التاني. اهو بنقفلها حلو قوي. انا عملت واحد واتنين اكتر من واحد علشان يعني البنات اللي لسه مبتدئة تبص وتشوف يبقى سهل بالنسبة لها. اهو خمرناه، ودهنته طبعا لبن بسكر من فوق. وطلع وقعد مثلا يعني نص ساعة تبص عليه.
هيقعد في الفرن نص ساعة كده، تبص عليه ومش هيطول معاكي، وتطلعي بالمنظر ده. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.